دابا شوية ما كاملة الساعة غادي يبداو هاد الماتشات في الشامبيونز ليغ. بزاف غادي نعطيك التوقعات ديالي لهاد الماتشات كاملين شحال غادي يساليو، حتى نتوما عطيوني التوقعات ديالكم في كومونتيرات، ولا غادي يجيب اكثر من ثلاثة ديال التوقعات صحاح غنطلع ال commentaire ديالو. انا قيدتهم في ورقة باش ما ننساهمش وندوزو للماتشات. انا كنقول ماتش ديال الريال غادي يسالي 3-1 للريال. ندوزو الماتش الثاني، بنفيكا وسالزبورغ، كنقول غادي يسالي ب2-1. ندوزو الماتش ديال نابولي وبراغا، كنقول 2-0 لنابولي. ماتش اليونايتد وبايرن كنتوقع 3-2 اليونايتد، واخا البايرن قاصحة ولكن كنتوقع اليونايتد احساس. ندوزو للماتش ديال انتر وسوسيداد، كنظن غادي تربح انتر ب1-0، السبليون ديما كيزيرو. ندوزو لكالاتا سراي وكوبنهاجن، كنظن غادي ماركي ولدنا زياش شي بيت وغادي يسالي الماتش ب1-0 ان شاء الله، ولا غادي ماركي. ندوزو الماتش اللي بقى لينا هو الماتش ديال اشبيليا، كنظن غادي يسالي التعادل 1-1. ما تنساوش تحطوا لي commentaire ديالكم ديال التوقعات ديالكم، واللي غادي يجاوب صحيح غنطلع commentaire ديالو ان شاء الله.